السلام عليكم، انا دكتور احمد عبد الحميد. الحلقه الثانيه من سلسله التسعير لخدمات طب الاسنان. النهارده هنتكلم عن الكوست بلس ميثود وهنشرحها بالتفصيل. حضروا بقى ورقه وقلم وكالكوليتر، حلقه دسمه، ما تنسوش كوبايه شاي. في الكوست بلس ميثود اللي احنا هناخدها النهارده وهنتكلم عليها، خلونا نتفق على موديل هو ده اللي هنمشي عليه، واي اختلاف في الواقع او عن الموديل ده خلينا نناقش الاختلافات دي في اخر الفيديو. الموديل ده هيبقى عباره عن ايه؟ ان انت فاتح عياده فيها كرسي واحد، بتشتغل 5 ساعات في اليوم لمده 5 ايام في الاسبوع. جهاز العياده دي حوالي 600,000 جنيه، والدكتور اللي بيشتغل فيها بياخد مرتب شهري حوالي 10,000 جنيه. وعاوزين نعرف ازاي نسعر خدمه زي خدمه الحشو. عشان نبدا نحدد البرايس بتاع الحشو في الموديل اللي احنا اتفقنا عليه، احنا محتاج احدد 3 حاجات. اول حاجه اسمها الكاباسيتي، تاني حاجه التكلفه بتاعتي، تالت حاجه الربح بتاعي. يبقى مبدئيا كده عشان اعرف احدد سعر الحشو انا محتاج احدد 3 حاجات: الكاباسيتي، التكلفه، والربح. خلونا نبدا بالكاباسيتي. يعني ايه كاباسيتي؟ كاباسيتي هي الطاقه الاستيعابيه للمكان. برضو يعني ايه؟ احنا اتفقنا في الموديل بتاعنا ان احنا هنشتغل 5 ساعات في اليوم. معنى كده ان انا وهشتغل 5 ساعات 5 ايام في الاسبوع. معنى كده ان انا في الاسبوع ده هشتغل 5 ساعات في 5 ايام ب 25 ساعه. وبافتراض ان الشهر فيه 4 اسابيع، فمعنى كده ان انا اضرب ال 25 ساعه دولت في 4 اسابيع، فمعنى كده ان انا هشتغل في الشهر 100 ساعه. افتكروا الرقم ده لان الرقم ده هيبقى ماشي معانا طول ما احنا ماشيين في الحلقه وهنحسب عليه حاجات كتير. يبقى العياده دي الموديل اللي اتفقنا عليه ده بيشتغل في عدد ساعات 100 ساعه في الشهر. يبقى عندنا معادله عشان نعرف الكباستي كده لازم نعرفها، ان الكباستي بتاعت اي مكان هي عباره عن حاصل ضرب عدد اليونتس اللي موجوده في المكان في عدد الساعات اللي انت بتشتغلها في الشهر. يعني لو بما ان الموديل بتاعنا هو كرسي واحد وبنشتغل 100 ساعه في الشهر، فالكباستي بتاعت المكان بتاعتنا بقت 1 في 100 ب 100 ساعه في الشهر. بعد ما حددنا الكباستي اللي اتفقنا ان هي بقت 100 ساعه في الشهر للموديل بتاعنا، هنحدد الربح. الحقيقه تحديد نسبه الربح في الكوست بلس ميثود هو اكتر حاجه مميزه. ليه؟ لان الكوست بلس ميثود قايم على فكره ان الربح بتاعك هو عباره عن نسبه ثابته من التكلفه بتاعتك. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو حضرتك اتكلفت اي تكلفه، انت بتحط نسبه من التكلفه دي، هي دي تبقى هامش الربح بتاعك. بس بشرط النسبه دي لازم تبقى اكبر من النسبه اللي البنك هيديها لك، نسبه الربح اللي البنك هيديها لك لو حطيت فلوسك فيه. يعني دلوقتي البنك بيدي على اي فلوس هتحطها حوالي 15% per year، بيديك حوالي 15% في السنه. فمعنى كده ان احنا ممكن نتفق على نسبه ربح ثابته على اي تكلفه حوالي 25%. نسبه الربح دي هتبقى قبل خصم الضرايب. يبقى الكوست بلس ميثود الحاجه المميزه فيه ان النسبه بقت ثابته. تكلفتك وات ايفر ايه انت هتحط عليها 25% من التكلفه دي، هيطلع لك السعر اللي انت هتقدم بيه الخدمه. طب ايه الفرق بينها وبين اي ميثود ثانيه؟ لا، الميثود الثانيه مش خاضعه للقصه دي. انت وات ايفر التكلفه اللي هتحطها، انت ممكن تحط رقم بقى كبير قوي زي ما اتكلمنا في الحلقه اللي فاتت عن السكامينج ميثود عشان تبقى برستيجيوس، او تحط هامش قليل قوي او ما تحطش خالص لو انت عاوز تعمل بنتريشن. الاولاني انت عندك ريسك في ان انت تخسر عيانين لان انت هيبقى سعرك عالي، والتاني هيبقى عندك ريسك ان انت ممكن تخسر اصلا وما تكسبش لان انت نازل تكلفه او باقل من تكلفتك او بتكلفه قليله قوي. لكن في كوست بلس ميثود مفيش كده، هي طريقه حساب امنه. انت عرفت تكلفتك، حطيت عليها نسبه ربح منطقيه جدا، وبتقدم الخدمه في ظل السعر ده. فانت كده ده فير ليك وفير للعيان او فير للكاستمر بتاعك. ثالث حاجه احنا حددنا، بعد ما حددنا الكاباسيتي وبعد ما حددنا نسبه الربح بتاعتنا، هنخش بقى على الجزء الاكبر في الموضوع اللي هو تحديد التكلفه. عشان احدد التكلفه خليني معاكم نقسم التكلفه ل3 بنود: تكلفه ثابته وتكلفه متغيره، وبعد كده خلينا نتكلم على مرتب الطبيب او نسبه الطبيب. هنبدا بالتكلفه الثابته. التكلفه الثابته يعني ايه كلمه تكلفه ثابته؟ تكلفه ثابته معناها ان حضرتك سواء اشتغلت جالك عيان او ما جالكش عيان، التكلفه دي هتدفعها. طيب التكلفه الثابته نوعين. النوع الاولاني هو تكلفه تاسيس العياده او انشاء العياده.
طيب دي حسبناها ازاي؟ احنا اتفقنا في الموديل بتاعنا ان احنا كلفتنا العياده دي حوالي 600,000 جنيه، واتفقنا برضو ان احنا بنشتغل في الشهر 100 ساعه. فعشان اعرف تكلفتي في الساعه بيظهر مبدا عندنا اسمه مبدا الديبريشيشن او الاهلاك. ال 600,000 جنيه دولت انت بتعتبرهم تكلفه بتتقسم على 5 سنين، فبتقسم ال 600,000 جنيه دولت على 5 سنين، هيطلعوا لك في السنه كام؟ هيطلعوا لك في السنه حوالي 120,000 جنيه. ال 120,000 جنيه دولت هترجع تقسمهم على 12 شهر، فيبقى تكلفه الاهلاك او الديبريشيشن بتاعتك بير مانث في الشهر حوالي 10,000 جنيه. وبما اننا اتفقنا ان الكباستي بتاعت المكان ده كانت 100 ساعه، فانت هتقسم ال 10,000 على ال 100 ساعه، هيطلع لك حوالي 100 جنيه في الساعه. فانت كده حصلت على اول تكلفه ثابته في الساعه الشغل بتاعتك. كل ساعه هتمر عليك في العياده سواء دخلك بيشنت او ما دخلكش بيشنت، انت بتتكلف 100 جنيه بيسموها تكلفه الاهلاك. وخلينا نبقى نتكلم على مصطلح الاهلاك ده وليه اتعمل وايه فايدته في حلقه تانية ان شاء الله. هنخش بعد كده على التكلفه الثابته الثانيه ويسموها الراننج فيكسد كوست. يعني ايه؟ يعني حضرتك كل شهر بتدفع مرتبات وبتدفع ايجار وبتدفع كهرباء وبتدفع ميه، وممكن تكون عامل بادجت ثابت للدعايه، وممكن تكون عامل بادجت ثابت للكورسات. كل القصه دي انت بتطلعها كل شهر. اوكي، هنفترض في المثال بتاعنا ان انت بعد ما جمعت القصه دي كلها طلعوا حوالي 10,000 جنيه. فبرضه ال 10,000 جنيه دولت اللي هو هتطلعهم كل شهر، حضرتك هتقسمهم على الكباستي بتاعتك اللي هي ال 100 ساعه، فهتعرف ان انت كده بتتكلف في الساعه تكلفه ثابته دوريه شهريه حوالي 100 جنيه، ودي هتبقى تاني 100 جنيه هتتكلفها سواء اشتغلت او ما اشتغلتش. ال 100 جنيه الاولانيه كانت بتاعه الديبريشيشن او الاهلاك، وال 100 جنيه الثانيه بتاعه التكلفه الدوريه الثابته بتاعه المرتبات والكهرباء والكلام ده كله. يبقى حضرتك دلوقتي بتتكلف 200 جنيه سواء اشتغلت او ما اشتغلتش. هنخش بعد كده على ثالث حاجه بتحسبها، وخليني نغير السيكونس شويه اللي اتفقنا عليه. هنخش على حساب الطبيب. احنا في الموديل بتاعنا ده اتفقنا ان الدكتور ده هياخد 10,000 جنيه في الشهر، واتفقنا ان هو هيشتغل 100 ساعه في الشهر. هتقسم مرتبه اللي هو ال 10,000 على ال 100 ساعه، هيطلع عندي تكلفه الطبيب 100 جنيه في الساعه. يعني برضو حضرتك دي تالت 100 جنيه هتتكلفها سواء دخلك مريض او ما دخلكش مريض. 100 جنيه بتاعه الديبريشيشن، 100 جنيه بتاعه الفيكسد راننج كوست، 100 جنيه بتاعه مرتب الطبيب اللي انت هتدفعه له كده كده سواء هو دخلك عيان او ما دخلكش عيان. يبقى برضو لغايه دلوقتي انت حضرتك اتكلفت 300 جنيه سواء دخلك العيان او ما دخلكش العيان. احنا لغايه دلوقتي حسبنا ايه؟ حسبنا الكباستي خلصناها وعرفنا نسبه الربح اللي اتفقنا عليها اللي هتبقى 25%، وبعدين بدانا نحسب التكلفه ووصلنا لغايه دلوقتي حسبنا ان التكلفه الثابته اللي حضرتك هتتكلفها سواء اشتغلت دخلك عيان او ما دخلكش عيان بقت في الموديل ده 300 جنيه. 100 للدكتور و100 للديبريشيشن و100 للفيكسد راننج كوست. اوكي، هنخش بعد كده على حاجه اسمها الفاريبل كوست. ايه الفاريبل كوست او التكلفه المتغيره؟ دي تكلفه الحمد لله لها علاقه بالشغل. يعني لو دخلك العيان فانت هتتكلفها، ما دخلكش العيان فانت ان شاء الله مش هتتكلفها. طيب ايه هي التكلفه دي؟ دي تكلفه الخامات اللي انت بتستخدمها عشان تعمل الحشو. في المثال ده احنا بنحدد سعر الحشو، فدي تكلفه الخامات. يعني ايه تكلفه الخامات؟ خلينا نتفق، خلينا في الحته دي اكلمكم عن حاجه مهمه برضو لازم، يعني انا شايف ان هي مهمه جدا، ان انت حضرتك وانت بتشتغل اي تريتمنت لازم يبقى عندك بروتوكول. يعني احنا هنعمل حشو تبقى عارف انت بتخش تعمل حشو خطواتك 1 2 3 4، ده مفيد في ايه؟ مفيد بان انت بتعرف الخامات اللي انت بتستخدمها بدقه، هيفيدك بعد كده في المخزن، هيفيدك في الحسابات، هيفيدك في سرعه الاداء بتاعتك اللي هي هتفيدك في ربحك، وهقول لك ازاي في الاخر. طيب نحسبها ازاي؟ سي ان انا بحط البيزك سيت اب بتاعتي، ادواتي فيها محطوطه جوه باوتشز، بتستخدم ماسك، جلوفز، كوبايه، الحاجات دي كلها بتحسب تكلفتها، نابكن، تبدا تشوف كل حاجه من دي بكام تحط تكلفتها. بعد كده هتدي انستيزيا، ففي نيدل وفي كربول او 2 من البنج هتحسب تكلفته. بعد كده هتبدا تخش، حطيت بوند، حطيت كومبوزيت، حطيت بيز، حطيت فلوبل كومبوزيت، استخدمت ماتريكس،
كل الحاجات دي هتبدا تحسب تكلفتها. بس خلونا هنا نتفق على حاجات. اول حاجه، في حاجات انت بتستخدمها للعيان مره واحده وبعد كده بتترمي، دي تكلفتها واضحه خلاص. يعني استخدمت مثلا ويدج خشب ده مثلا ب 2 جنيه ولا ب 3 جنيه ولا ب 5 جنيه وات ايفر، يعني بتحط تكلفته ازيت وبعدين خلاص ده هو بيترمي. لكن سي ان انت عندك سيرنج كومبوزيت دي، انا هحسبها ازاي؟ حسبتها بسيطه خالص. حضرتك بتشوف ان السيرنج الكومبوزيت دي بتقضي معاك كام حاله. هنفترض في المثال ده ان هي مثلا بتقعد معاك 10 حالات وانت بتجيبها مثلا ب 600 جنيه، فيبقى انت كده بتقسم 600 على ال 10 حالات، فيبقى تكلفه الحاله حوالي 60 جنيه. وده هيتطبق على كل حاجه بتستخدمها لاكتر من مريض. طيب حاجه تاني، وانا بحسب الايزوليشن بتاعي، فبحسب ايه؟ بتحسب الرابر شيت اللي انت بتستخدمه، تحسب الليكويدام مثلا لو انت تستخدم ليكويدام، تحسب التيبس بتاعت الليكويدام، اوكي. بس هل هنا احسب الهولدر والفريم؟ لا، مش هتحسب دولت. ليه مش هحسب دولت؟ لان دولت بيتحطوا مع الاسيتس. طب حد هيجي يقول لي طب بس الكلامب ده ما انا بستخدمه بعد كده بيتكسر او بعد شويه بيبوظ. خلينا نحط قاعده لطيفه قوي. لو انت عندك اي تول او اي ماتيريال هتستخدمها هتقعد معاك في العياده اكتر من سنه، انت بتعتبرها اسيت وبتدخلها تبع التكلفه الاولانيه اللي هي بتاعه الديبريشيشن اللي اتكلمنا عليها. اما لو بتقعد معاك اقل من سنه فلا، دي بتتحط مع الفاريبل كوست. فلذلك في المثال ده انا مش هحط الكلامب، انا بفترض ان الكلامب بتاعي بيقعد معايا اكتر من سنه. لكن لو بستخدم سيكشنال ماتريكس مثلا، دي بستخدمها لاكتر من عيان، 3 4 عيانين مثلا وبعقمهم بين العيانين. لو انا بعمل كده يبقى انا بحسب تكلفتها على عدد المرات اللي بستخدمها، وتبقى هي دي تكلفه، يعني الناتج اللي هيطلع هو ده تكلفه العيان، يعني تكلفه استخدامها لعيان واحد، اوكي. هتاخد بقى مجموع التكلفه اللي انت قاعد تحسبها بقى من اول الكوبايه والنابكن والماسك والبنج والكومبوزيت والبوند والايزوليشن وي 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 وي، هيطلع الارقام في الاخر. هنفترض ان هو في المثال ده 200 جنيه، ودي هتبقى التكلفه المتغيره عندك. يعني ايه متغيره؟ يعني اولا هي ملهاش علاقه بالوقت، ثانيا ان هي ملهاش علاقه ليها علاقه بان المريض جالك. يعني انت مش هتتكلفها الا لو المريض جالك اتكلفتها، ما جالكش خلاص انت ما اتكلفتهاش. بس هي ملهاش علاقه بوقت. يعني انت لو عملت الحشو ده في ساعه زي لو عملته في ساعتين، في الاخر هتستخدم نفس التولز، كويس. طب تعالوا بقى دلوقتي نشوف التكلفه الاجماليه بقت عامله ازاي. اول حاجه تكلفه ثابته، اتفقنا ان هي 300 جنيه في الساعه، 100 دكتور و100 ديبريشيشن و100 الفيكسد راننج كوست بتاعت المرتبات والاضاءه والقصص دي كلها. وبعدين 200 جنيه تولز تحطهم على بعض كده يطلعوا 500 جنيه، بشرط ان انت تكون هتعمل الحشو ده في ساعه. طب لو انت دكتور سريع وقدرت تعمل الحشو ده في نص ساعه، هتبقى تكلفتك اتحسبت ازاي؟ عباره عن 200 جنيه هم بتوع الخامات، بلس بقى ان انت تكلفه النص ساعه للدكتور هي 50 جنيه مش 100، وتكلفه الديبريشيشن في نص ساعه هي 50 جنيه مش 100، وتكلفه الفيكسد راننج كوست في النص ساعه هي 50 جنيه في المية. فانت كده هتجمع 200 جنيه ثابتين بتوع الخامات بلس 50 بلس 50 بلس 50، فبقت تكلفتك هنا بقت 350 جنيه مش 500. ده معناه ايه؟ كل ما هتبقى اسرع كل ما انت هتقلل تكلفتك، بس طبعا مش على حساب الجوده يعني، ولا حساب ان ايه تخلي بضميرك. احنا عاوزينك تبقى اسرع حاجه وانت بتعمل الصح. كده احنا حسبنا تكلفتنا. نقدر نعرف سعر الخدمه دلوقتي بسهوله. لو حضرتك بتعمل الحشو بتاعك في ساعه، فانت تكلفتك في المثال ده كانت 500 جنيه، هتضيف عليهم 25% اللي هو نسبه الربح اللي اتفقنا عليها، اللي هم هيبقوا 125 جنيه. هتجمع ال 500 بلس 125 جنيه يطلعوا 625 جنيه، وده البرايس اللي انت هتقوله للعيان. البرايس ده الحقيقه عادل جدا، فير للعيان وفير ليك. انت بتكسب 125 جنيه وبتتكلف حوالي 500 جنيه، وما تنساش ان ال 125 جنيه دولت هم ربحك قبل ما تطلع الضرايب. طيب في ناس بتيجي على النقطه دي تقول لك طب انت ليه كمان ما تحسبش الضرايب معاك؟ انا ما بفضلش اعمل كده. ليه؟ عشان انت الضرايب دي بتدفعها سنويا، يعني اخر كل سنه بتحسب الضرايب اللي المفروض تدفعها. وارد قوي ان خلال السنه يحصل لك unexpected cost، يحصل لك تكلفه انت مش متوقعها، لا قدر الله حاجه باظت، لاي سبب حصل حادثه وات ايفر اي حاجه، فاضطريت تصرف. في الاخر بقى الفلوس اللي متبقيه لك
مش هي الهامش الربحي ده ممكن تكون اتاكل كله بسبب لا قدر الله حادثه او حاجه حصلت او بقى قليل، فانت بتحط نسبه اكبر شويه من شامله ربحك صافي الربح وشامله نسبه الضرايب، وتستنى اخر السنه تشوف اللي هيتبقى لك قد ايه بالظبط تدفع عليه الضرايب. ما بتضيفوش على البرايس بتاعك. انا ما بفضلش الطريقه دي، بشوفها يعني شويه ممكن تعلي لك السعر من غير لازمه يعني. تعالوا بقى نتكلم دلوقتي عن الاختلافات اللي ممكن تقابلك عن الواقع. ايه هي الاختلافات اللي ممكن تقابلك في الموديل اللي احنا قلناه عن الواقع؟ تعالوا نفترض اول اختلاف يكون في الكاباسيتي. يعني ايه؟ انا هفترض ان انا عيادتي اعمل كرسيين. بمنتهى البساطه هترجع تاني للمعادله. احنا اتفقنا ان الكرسي الواحد في عدد الساعات اللي احنا اشتغلناها كان بيعمل 100 ساعه. يبقى بمنتهى البساطه لو انا عندي كرسيين بقى عندي 200 ساعه شغل. فانت كده كل حاجه بدل ما كنت بتقسمها على 100 هتبقى بتقسمها على 200. ده اول اختلاف ممكن يقابلك في قصه الكباستي. كذلك لو عندك 3، كذلك لو عندك 4، كل ما هتزود عدد الكراسي هتحسب الكرسي الواحد في عدد ساعات شغل قد ايه، تجمعهم على بعض بقى دي الكباستي بتاعت العياده بتاعتك. تاني اختلاف ممكن يقابلك على الواقع، وده برضو موجود في الكوست بلس ميثود، ان انت مش لازم تكون اللي هتثبته هو النسبه. يعني مش لازم تكون النسبه اللي هتثبتها هي 25%. انت ممكن تثبت رقم. يعني تقول ايه؟ انا واتيفر التكلفه اللي هتطلع لي انا هثبت رقم سي مثلا 300 جنيه 200 جنيه هحطه على اي تكلفه. فلو انت مثلا بتسعر الحشو واكتشفت ان تكلفتك 500 جنيه فانا هثبت رقم 200 جنيه هامش ربح احطه، فيبقى ال 200 جنيه بلس ال 500 بقى فانت كده هتسعر الحشو بكام؟ ب 700 جنيه. طب سي ان انت بتسعر روت كانال تريتمنت فاكتشفت ان تكلفتك مثلا كانت 900 جنيه، برضه هحط عليهم 200 جنيه فيبقى 900 بلس ال 200 فانا هسعر حشو العصب ب 1100 جنيه. دي طريقه ثانيه في الكوست بلس ميثود، بدل ما تثبت نسبه بتثبت رقم. اتس اوكي. هتحطه بقى على اي تكلفه تطلع لك. طلعت لك التكلفه 500 هتحط ال 200، طلع لك التكلفه 2000 جنيه هتحط ال 200. انا ماليش دعوه، انا هاخد المكان 200 جنيه وات ايفر التكلفه اللي انا اتكلفتها. ثالث حاجه ممكن تكون مختلفه عن الواقع، واللي هي هتبقى ازاي نحاسب الدكاتره اللي شغالين في المكان. يمكن الحته دي يبقى في بينا اختلافات في الراي شويه، بس خلينا نستعرض الطرق اللي ممكن نحاسب بيها الدكاتره اللي بتشتغل في المكان. اول طريقه هي المرتب، ان انت بتحدد له مرتب ثابت. الطريقه دي سهله جدا في الحساب بتاعها زي ما اتفقنا في الموديل اللي خدناه، انما هي بتبقى مفيده للدكتور لو الشغل قليل هو ضامن المرتب بتاعه، وبتبقى مفيده لصاحب العمل او للعياده لو الشغل كتير. يعني لو الشغل كتير هو برضه ملتزم بمرتب ده للدكتور وباقي كل الدنيا هي ربح ليه. طيب لو مش هتستخدم الطريقه دي في طريقه ثانيه؟ في طريقه ثانيه. ايه الطريقه الثانيه؟ ان انت بتحط للدكتور رقم ثابت على الخدمه. يعني ايه؟ يعني حضرتك هتعمل حشو، اي حشو هتعمله انت ليك 200 جنيه، ليك 100 جنيه، ليك 150 جنيه وات ايفر التكلفه بتاعتي اللي هي كخامات وتكلفه العياده والقصه دي كلها، حضرتك على كل حشو هتعمله هتاخد رقم ثابت. الميزه في دي ايه؟ الميزه ان هي مرتبطه بالشغل، فلو الشغل كتر الدكتور بيستفيد ان الفلوس اللي بتجيله بتكتر، ولو الشغل قل صاحب المكان بيستفيد ان هو بيدفع على قد الشغل اللي بيجي. تمام؟ طيب في طريقه ثالثه؟ في طريقه ثالثه ان انا بحسب تكلفتي كلها تماما، وبعد كده هامش الربح اللي انا بحطه بقسمه مناصفه بين المكان وبين الدكتور. يعني سي ان انا اتكلفت 500 جنيه وحاطط مثلا هامش ربح 300 جنيه، ال 300 جنيه دول بيتقسموا مناصفه بين الدكتور، 150 جنيه مثلا للدكتور و150 جنيه للمكان، والضرايب بتطلع المفروض على الاثنين. يعني ناخد من ال 300 جنيه دول نسبة الضرايب، او من 150 جنيه نسبة الضرايب، ومن 150 جنيه المكان نسبة الضرايب، وبتتورد الضرايب. فبيبقى هما الاثنين متحملين ضرايب الدخل بتاعهم اسمها ضريبة كسب العمل، بس هما بيتناصفوا فين؟ في الربح. الطريقة دي بتخلي السعر بتاع الخدمة ممكن يكون في نوع قادر من المنافسة. يعني انا مثلا تكلفتي بقت 500 جنيه فانا اقدر اقول والله انا هحط هامش ربح 200 جنيه، 100 للدكتور و100 ليا، فاتس جود يعني. نيجي بقى على الطريقه الرابعه، واللي انا الحقيقه دايما يعني بقول اعتراضي عليها ان هي ما بشوفش ان هي صح، وهثبت لكم ليه هي ممكن تبقى يعني فيها نوع من اللخبطه شويه، اللي هي فكره ال 60 40 دي. طب ليه هي فيها لخبطه؟ لما احنا جينا حسبنا في الموديل بتاعنا وصلنا لغايه ان هامش ان الدكتور تكلفه العياده كانت 500 جنيه. كويس؟ كانوا عباره عن ايه؟
100 تكلفه ديبريشيشن و100 تكلفه فيكسد راننج كوست المرتبات و200 جنيه بتاعت الخامات، كده 400 جنيه، وكان في 100 جنيه للدكتور. خلينا اشيل ال 100 جنيه بقى للدكتور لان هي ما بقتش مناسبه. بقى كده انا عندي 400 جنيه كويس، حطينا عليها 25% اللي هي ربح المكان، بقى كده من ال 400 جنيه اللي هو 100، فيبقى كده السعر اللي المفروض انا اقدمه كمكان يبقى 500 جنيه. تخيل معايا بقى ان ال 500 جنيه دولت هم مفروض يبقوا 60% من السعر، لان انا هقدم السعر ده برقم 60% هيروح للمكان و40% هيروح للدكتور. ال 60% انا لازم اطلع منهم يكون شاملين تكلفتي وشاملين هامش ربح. تخيل بقى ان ال 60% اللي هم ال 500 جنيه دولت اما تحط عليهم تعتبرهم 60%، ال 40% بتاعت الدكتور هيبقوا حوالي 330 جنيه. يعني انت هتقدم الخدمه دي بحوالي 830 جنيه عشان حضرتك كدكتور تاخد 40%، وانا كمكان اضمن ال 40% بتاعتك 300 جنيه، وانا كمكان اللي عامل كل القصه دي اضمن ان انا اخد 100 جنيه مكسب، وكل اللي فات ده هيطلع كل الباقي من الفلوس ال 500 دول 100 مكسب و400 جنيه هم تكلفه. المشكله مش في كده بس، من ان انا بعد ما عملت مكان انا باخد 100 واللي المفروض الدكتور اللي بيشتغل معايا بياخد اكتر مني 3 اضعافي. يا ريت المشكله كده، المشكله ان انا كده هنزل بسعر غير منافس خالص، هنزل ده اغلى سعر ممكن تحطه تسعر بيه الخدمه بتاعتك حوالي 800 جنيه. طب ليه الناس في مصر مش واخدين بالهم من القصه دي؟ عشان الحقيقه معظم الاماكن ما بتحسبش تكلفتها صح، لا بيحسب ديبريشيشن ولا بيحسب فيكسد كوست مظبوط، مش حاسب اي حاجه مظبوطه، فبالتالي ولا حتى ضرايبه بيحسبها مظبوط، فبالتالي هو بياخد ايه القصه كده هبهزرد، ويروح حاطط يقول لك الدكتور ياخد 40% وانا هاخد 60% وهي ماشيه. بس هي ماشيه دي بقى بتظهر مشاكلها فين؟ ودي الدكاتره كتير هيعرفوها لما بيجي يروح مكان يلاقي المكان لو بقاله فتره فاتح، يا دكتور محتاجين جهاز، لا معلش، لا راضي يجدد ولا قادر يجدد، وحاسس ان الموضوع مش جايب همه. ليه؟ لان هو لو ما قدرش يدفع ما هو هيجيب منين؟ ما هو اصلا ما بيكسبش، ده هو شويه الفلوس اللي باخدها غالبا اللي فاكرها مكسب هي دي الديبريشيشن. فالطريقه دي في الحساب انا مش بشوف ان هي صحيحه، يعني مش منطقي. ولو انا يعني انتوا لكم ان تتخيلوا لو احنا حسبنا 625 جنيه السعر اللي احنا حسبناه في الموديل ده وقسمناهم 60 40، ده العياده دي كمكان بتخسر والدكتور بياخد مكسبه صافي، والعياده دي بقى هتفضل كده تفضل تخسر لغايه ما تلاقيش ان هي اصلا تجدد ولا تكمل، هتيجي عند مرحله تقف او تبدا الخدمه تقل. فده الجزء اللي انا بحب يعني مش بوافق عليه في التسعير بالطريقه دي، لان ده بقى ما بقتش نسبه، ما بقاش حد بيشتغل في مكان، ده بقى شريك. اي حد بياخد نسبه من اجمالي يعني حد الشريك ما بياخدش من الاجمالي الدخل، ده بياخد من صافي الربح. انت حد ما بتاخدش من صافي الربح، انت بتاخد من اجمالي الدخل كده لوحدك، قصه لوحدك، ده مش اصح حاجه يعني. ولذلك وفقا للمبدا ده في مصر ان انت تشتغل في عياده، لو المبدا ده اللي ساري في مصر، لو انت تشتغل في عياده ده اكسب لك كتير من ان انت تفتح عياده. يعني وفقا للقصه دي انا اروح اشتغل في عياده، انا هبقى شغال في كذا عياده وباخد النسب دي، انا كده بكسب طبعا ديفنتلي اكتر من صاحب العياده. طبعا الفيديو ده ممكن يثير تساؤلات كتير وخناقات اكتر، وانا هبقى يعني مستني الكومنتس بتاعتكم وتساؤلاتكم على البروفايل بتاعي. انتوا عارفين يعني عنديش اي مشكله خالص، هرد ان شاء الله على اي تساؤل ممكن يجي لي، وعارف ان ممكن القصه يبقى فيها شويه زعل او هجوم او لخبطه. اي كومنتس او اسئله ان شاء الله يعني مستعد اجاوب عليها، واشوفكم على الف خير، ورب الامور تكون واضحه وسلسه يعني. شكرا، السلام عليكم.